بلديه من 85 شوفوا واش راه صاير فيه. الكهرباء الريفية ما تسعاش خلاص، كل عام يمنوا كل عام يمنوا والله ما تسعى. فلاح همشوني في الكهرباء، همشوني همشوني همشوني، عندي 700 شجرة، لو كان ما يجيبوليش تريش جبت نهارات خدمة سنوات ضاعت. نطالب الريفي مجمع الريفي راه وراه ابتدائية، رانا من 2006 وراه يتعاني، راك تشوف فيا والتوظيف راك تشوف فيا انا ابن مجاهد. نحوسوا على حاجة كي يجينا الوالي عندنا المطالب اللي نحوسوا عليه، هو الحقيقة مظلومين مقهورين من كلش، من السكن، من الجانب العمرانية، من كل شيء محرومين منه.